برسم سنة 2024، دارت اجتماعات ماراثونيه، دراسات ماراثونيه، يعني كيبقاو بالليل معطلين، الله يحسن لهم العون. 3 الصباح، 4 الصباح راهم في البرلمان تيشتغلوا باش يكونوا في الموعد بالنسبة للقانون الماليه. مزيان، ولكن واش قال لك لاله زينة لاله زينة زينة وزادها نور الحمام، ولا قال لك انا كنشكلو بالعقر وتقول لي اخبار الدراري؟ واش الناس يعني تقهرات بالزيادة في الاثمنه؟ غادي نزيدوها في قانون المالية 2024؟ ماشي غادي نزيدوها، تزادت، نزيدوها ضرائب اخرى، الرفع من الضريبة على القيمة المضافة بالنسبة للكراء، العداد ديال الكهرباء، نزيدو في الماء، نزيدو في الضوء، في الضريبة ديالهم. كاين شي امور اللي تنقصات ديال الضريبة ايضا ديال نقل المسافرين والبضائع عبر الطرق. مزيان، تنعرف بان الحكومة.